بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من قناة كوكي. النهاردة بإذن الله أنا في البحر، أنا وجوجي بنتفسح. خدتها من الشغل ورحنا نتفسح، وبصوا الجو جميل جدا جدا. وتابعوا الفيديو، في حاجات جميلة. جبنا أكل وأكلنا وقعدنا شوية على البحر وتصورنا والناس هنا بصوا زي ما احنا شايفين كده قاعدين يطيروا وقاعدين يصطادوا، وبجد الجو جميل جدا جدا جدا. بالهبل على البحر. ايه ده؟ بصوا التلات الطيارات. خليها الجمعة. طيارات جميلة جدا والبحر جميل جدا. انا مش عايزة اروح اهو زي ما احنا شايفين، واحنا على الصخرة اهو. والبحر يا لمبي زي ما بيقولوا اهو. تقولي ايه على البحر يا هوجة؟ البحر حلو قوي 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 بجد، يعني الناس اصلا ما حدش قاعد في بيته، الناس كلها نازله اللي هما بيطيروا طيارات. وطبعا الكافيهات فتحت وكله مليان في الكافيهات، مش كله يعني عشان هم قالوا 25% بس. بيطيروا ايه يا هوجة؟ طيارات. طيارات وما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. ولو عجبكم الفيديو بقى وبتحبوا البحر اعملوا لايك واكتبوا لنا في الكومنتات ان انتوا بتحبوا البحر ولا لا. طبعا محدش ما بيحبش البحر، بس اكتبوا لنا برضه في الكومنتات بتحبوه ولا لا، جيتوا اسكندريه ولا لا، مين من اسكندريه ومين مش من اسكندريه كده يعني. عايزين مستنيينكم. وما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس علشان يوصلكوا كل جديد من مطبخ كوكي باذن الله. ولو عجبكم الفيديو تعملوا لايك علشان القناه تكبر بيكم. ويلا بينا على باقي الفيديو. انا وهاجر دلوقتي في البحر، بنتمشى على البحر زي ما احنا شايفين كده. في البحر بقى، البحر بحر جميل جدا والجو جميل على البحر. اهو البحر اهو، البحر اهو يا لمبي اه والله الدنيا باردة. عشان اجيب البحر، عشان هما بصوا عاملين صور وعاملين حاجات غريبة كده على البحر. الجو جميل جدا على البحر، والناس اهي نازلة وقاعدة على البحر. بصوا الناس قد ايه، وادي البحر جميل. هاجر بتفسح انا وهي، جايبين اكل بقى وكده وهناكله. سوق البحر. خلي بالك لو اتنين هربانين لو بنت هربانه من ابوها وجايه تتفسح مع واحد وشاف الفيش ده وقفشها هتبقى هيقفلوا لك القناه. البحر اهو جميل، وادي البحر اهو. احنا قاعدين على الصخر. البحر جميل جدا جدا جدا. احنا قاعدين على الصخر ده قصاد البحر على طول. الجو جميل جدا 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 جدا، مش قادره اقول لكم قد ايه. وناس بتصطاد وناس بتلعب اهي بونج بونج. لا كوره طايره. كوره طايره. فولي بول. فولي بول بيلعبوا. واحنا حبايب
حبايبي دلوقتي ركبنا اهو مروحين، زي ما انتوا شايفين مروحين. هوريكم بقى طريق البحر حاجة بالفعل كتير. كوبري ستانلي.
يا اختي كملينا عريسة عريسة يا اختي يا اختي يا اختي. يلا بينا نازلين. هنا بقى المنشية، طريق المنشية عند سوتر والمنشية. ايه رأيك في الفسحة النهاردة يا جميلة قوي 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 يعني. اساسا حاجة ما تتوقعاش اصلا ان انا اخرج معاها اصلا. ليه يعني انت بتقولي؟ انت اللي بتقولي؟ لا هي عارفة.